عشا اليوم من وين؟ من مطعم دار الزعيم في الشارقة. ركزولي بهالصينية منيح، اسمها صينية الزعيم. هاي الصينية فيها ما لذ وطاب من الأكل، جمعوها كلياتها في صينية وحدة، وشو سموها؟ صينية الزعيم. شايفين هاي؟ هاي المعجوقة، معجوقة حلبية، بنسمي بسم الله. شايفين اللحم شلون فيه هيك شفع زهري؟ انا بعشق هيك نوعيات لحم. هلا ايش اللي بيميز هذا المطعم؟ هذا المطعم بسوق جبيل، عندهم ملحمة اسمها ملحمة الزعيم، وفتحوا مطعم. فاللحم اللي عم تاخذوه انتم لحم تازه، يعني قطع اليوم، يعني بتاكلوا شيء بتنبسطوا كثير. لك ايش بدي احكي لكم؟ احكي لكم شوفوا لي انتم الريش. الصينية هاي معروضة عنده ب 400 درهم. طبعا نوعية اللحم مرتبة، يعني مو شلون ما كان اللحم، بس أنا جايب لكم خصم على الصينية هاي بس 250 درهم خلال أسبوع. مين ما طلب الصينية بتاخدوها نفس هالصينية في الضبط، وراح تدعوا لي أكيد. يا يما، حتى عمل لي كباب بانجان وقال لي هي بتحطها فوقها، وهلا الكباب بانجان بصير جاهز. هلا انا كاحمد اذا بدي اجيب هالصينيه بروح على المطعم باكلها. ليش؟ الاكل هاد بالذات بده واحد ياكله نار، يعني انا هي الصينية مباشرة اخذتها على السيارة ودخلت فيها. وهلا جينا على الكبه المشويه. انتبهت الليمون بشوه شوي، والله بجنن الليمون المشوي. احذروا صار بدك شطت ابو صقر، مش هتقدر تغمض. هالمرة جبنا حجم كبير، صار لي زمان ما شربها. شوف لي المشاوي شلون هيك منغنغات ومسقسقات سقسقه. بس هدول الخبزات اللي بيجوا تحت المشاوي اخي اكيد مفيدين للريجيم. بنحط شوية كبة على السيخ، شوية تكة، شوية شيش، وبتدخل دخلتك. اللحم وقت بيكون نظيف بتاكلوا اكل طيب. شكلهم حاطين نوعين من الشيش، شيش ابيض وشيش احمر. الابيض اطرى واطيب. يمكن أكتر مرة بنبسط فيها بأكلة مشاوي بحياتي. جوعان كتير، الأكل طيب كتير، ما بعرف بس اللي بعرفه مبسوط كتير كتير كتير. يا ريت أحسن أنقل لكم شعوري عن طريق الفيديو. لا تنسوا اسمها صينية الزعيم، ولمدة أسبوع الخصم، بعد الخصم تاخدوها ب 400 درهم. الحمد لله رب العالمين. هذا كان عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ما تقلنا نتعشى مع الشباب. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا سادة الصلاة والحبيب تجلب السعادة.